السلام عليكم، وش راكم؟ ça va؟ انا لاباس الحمد لله، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. ديتكم اليوم معايا وين؟ parc تاع بن عكنون. هنايا الدخلة تاعو، طلعنا للفوق باش نقاريو وين كاين ال parking. كان فارغ شوية خاطر كانوا في الاصلاحات، راهم يعاودوا فيه، يخدموا فيه. حنا كنا جايزين طريق وقلت même temps بنتي تشوف l'éléphant وزرافة، jamais ما شافتهم قدامها. قلت نجوزو باش تشوفهم قدامها وتشوف شوية les animaux. هذا واش كان، يعني كان غير الزرافه، الفيل، الغزاله، واش كان تاني، والحمامه. هكا جهة فيها الطيور، هنايا هذه الجهة تاع الطيور. لا، ما كان، ما فيش بزاف حيوانات، ولا فيه اللي راهم لداخل ولا ما على باليش. حنا دخلنا مشينا شوية برك، باك شغل عيينا، مشينا مشينا ما كاين والو. يعني هي بلاصة شابه اللي يحب يمشي يعني ما يحبش الغاشي تاني، فارغة، تكوني à l'aise، الدراري الصغار يشوفوا الحيوانات. هذا ما كان، كما قلت لكم ما كاش بزاف حيوانات. هذا نسيت اسمه، يا ربي اسمه. هذا الطاوس، هذا اللي يحل جناحته ويكونوا شابين هكا، بصح سنيت هكا شوية باش يحلهم، ما حلهم ما والو. وهنايا كاين الفيل. هنا بنتي حارت كي كان يرفد بنيفو، شغل ياسبيري بنيفو الماكلة باش يقدر ياكل. سبحان الله، سبحان الله. يعني اللي ما على بالهاش شحال ticket تاع الدخلة، normalement 10,000 ticket واحد، ويحسبوا الكبار برك، صغار ما يحسبوهمش. بدا طلعنا شوية، قلنا نشوفوا زرافة، mais زرافة ما حبتش تشوفنا، قاعدة لهيكا مشنفه زعفانه. سنينا شوية باش زعما تجي لعندنا نشوفوها، ما قاعدة غير هكا مشنفه لهيكا وزعفانه، ما على بالناش وش بيها. من بعد رحنا شفنا الغزالة، عطينا لها زعما شوية حشيش، ما حبتش تاكل. هي تاكل حشيش ولا واش تاكل ما على باليش، ما حبش تاكل هذاك الحشيش اللي عطيناه لها. من بعد دخلنا مشينا شوية هكا في يعني هو مقي mais الخلا خالية بزاف. باك مشينا شوية ما كاين والو، عاودنا طلعنا، كانوا يخدموا. normalement كاين train هو اللي يحبط حتى الجهة التحتانيه، mais كي كانوا في الاصلاحات ويخدموا ما كان حتى حاجة. هي بلادنا كبيرة الله يبارك وشابه، كاين بلايص شابين برك. الواحد كي يكون كي يخرج يخلي يسيي ال maximum يخلي الحالة تاعو نقية، اذا دا معاه كاش ماكله ولا كاش قرعه ولا ما يرميهاش في الارض، يرميها la poubelle حاشاكم. ما بطيناش عاودنا خرجنا، وكي تلحق 4 يعاود يخبي الحيوانات، الزرافه و l'éléphant. تسمى اللي يحب عنده دراري يحب يشوفوا الحيوانات هادوك الا تديهم قبل 4. والعودة إلى المنزل مع التخمام واش نديرو العشاء. قلت أنايا ندير حاجة خفيفة وأكل صحي، قلت ندير bouillon. كانت عندي كابويا، هذا ال bouillon تاع كابويا ما درتش فيه كاع الخضرة، درت فيه كابويا وزرودية وبطاطا وحبة بصل كما راكم تشوفوا. جا بزاف هايل وبزاف خفيف، قطعتهم صغير صغير ودرتهم يطيبوا. درت لهم غرفة زيت، شوية ملح وفلفل كحل، و même temps درت حبيبات حار يتشواو، ودرت خبزه مطلوعه. هنا عمبت لي راني نفيلمي، شفتوها خبزه مطلوعه، finalement ما كنتش نفيلمي، رحت نشوف la vidéo لقيتو كاع كحل، معليش راني حطيتها طيب. درت كاس ونص سميد متوسط، وهداك النص كملتو فرينه. هي من الاحسن سميد رطب خير من سميد متوسط، بصح انا ما كانش عندي، كان عندي غير سميد moyen، ما قلت نطيب واش عندي في الدار وخلاص. ومغرفه خميره والملح، ولميتها بالماء بالعقل بالعقل حتى تلمت، وخليتها تخمر à peu près نص ساعة. من بعد فرشت لها، زدت خليتها تخمر تاني نص ساعة واحدة اخرى هكاك à peu près، حليتها ودرتها طيب. جات هايلة، جات ما شاء الله. اللي حبت مقادير كتر من هكذايا دوبلي المقادير. راني ندور فيها بالعقل بالعقل باش طيب في كاع الجوانب، ماشي جهة طيبة وجهه ماشي طيبة. راني قطعتها، هاي اللي كيفاش جات طرية. انا مع الاول خفت سميد متوسط، mais جات ما شاء الله. même كي كنت نحل فيها رشيت لها سميد خير ما ملي ترشوا الفرينة. الفرينة تلصق شوية كي تكون عجينه طرية، بصح سميد ما تلصقش. من بعد رحت درت الحار، الشليطه اللي لاخ تكون حاضره مع الماكلة. هنا شويت 4 حبات حار مع حبه طماطيش. بعد ما شويتهم نقيتهم مليح وحطيتهم يطيبوا هنايا في الطربوط. كي طاب شوية باش قدرت نعبزو، باش يولي طري طرشي وطماطيش باش قدرت نعبزو. كي عبزتو كامل درت رشه ملح وزيت زيتون bien sûr. لحقت معايا حتى لهنايا ومازال ما دارتش abonner، روحي اشتركي معايا باش كل يوم تشوفي الجديد ديالي واليوميات تاعي. ما عليكم غير ديروا abonner، j'aime و commentaire، وتهلاو بزاف بزاف روحتيكم. وعلى la soupe هنا كي جيت حنرحيها درت لها شوية فرماج، جات بزاف بنينه، surtout اللي يحب الفرماج كي تجي حترحيها. تبقى على خير.